ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنتكلم عن اخر حاجه في الابزوربشن اوف ووتر والابزوربشن اوف سولت. المرات اللي فاتت اتكلمنا عن الميكانيزمز بتاعت الابزوربشن اوف ووتر زي البرميابيليتي، الامبيبيشن، الاسموسيس، الديفيوجن. هنبتدي النهارده بقى نتكلم عنهم combined ونشوف ده ازاي بيحصل في real life with everyday use of the plant of these mechanisms عشان maintain the process of absorption for the continuous photosynthesis process. طيب احنا قدامنا الفيو ده عبارة عن diagrammatic figure for the transverse section for root that illustrates ways of water transfer through it. ده قطاع طولي في الروت هير بتاعت البلانت، جبناها كده قطعناها بالطول، حطيناها تحت الميكروسكوب فظهر عندنا شكل الخلايا الجميل ده. دي طبعا الستم بتاعت البلانت، وده طبعا الروت هير، ده الجزء بتاع الابيديرمس اللي بيبتدي يحصل منه الاكستنشن. اتكلمنا قبل كده عن الموضوع ده. فهو مدينا البلو كولر ده الووتر اللي بتترانسفير عن طريق الاوزموسيس اللي شرحناه قبل كده through البرميبل ممبرينز. اهي البرميبل ممبرينز موجودة بين within each cell and the sister cell. بين كل سيل والسيل بيحصل البرميبل selective permeability للووتر intake. طيب لو بصينا على الريد روت او الراوت ده، الووتر بتجت transferred by imbibition. ازاي بقى؟ ليه؟ لان الروت الراوت بتاع الووتر بيكون within or in between the cells، لان احنا عارفين ان الامبيبيشن ده بيتم من خلال ان الخلية بتشرب او in between بتبتدي يحصل لها امبيبايب الووتر دي. طيب نيجي نتكلم بقى عن الستبس. ان الكولويدال layers الثين كولويدال layers الموجودة في البارتيكلز containing water بتعمل imbibition، وبعد كده الووتر moves من السويل للابيديرمس by osmosis phenomenon زي ما قلنا، من خلال ان الووتر molecule concentration في السويل higher than الساف vacuole، فبيبتدي يحصل difference اللي هو سميناه قبل كده osmotic pressure. اخر حاجة عندنا الووتر بتموف by the same method في الكورتكس اللي هي الجزء ده، تخش جوه الفيسل اللي هو الزايلم فيسل زي ما نعرف في transportation chapter 2، وده اللي بيحصل في عملية الابسوربشن اوف ووتر. نخش بقى بعد كده على الابسوربشن اوف mineral salts. احنا beside الووتر احنا عارفين ان في حاجة اسمها salts، ده ما جسمنا محتاج الفيتامينز. النبات برضو بيحتاج mineral salts عشان يكمل بيها عملية الفوتوسينثيسيس زي ما نعرف في part 2 من lesson 2 في chapter 1. beside الكربون والهيدروجين والاكسجين النبات بيحتاج الكلام ده كله عشان عملية الفوتوسينثيسيس. طب لو حصل shortage في 3 substances دول او 3 mineral salts دول او 3 elements دول، بيحصل disturbance في البلانت vegetative growth وبيستوب completely، او بيحصل non-formation of the flowers for the fruits. يا اما بيحصل مشكلة في ال vegetative growth، يا اما ما بيبقاش فيه fruits في النبات، يا اما بيصفر يا اما بيحصلش الفورميشن بتاع الفروتس. طيب ايه هي ال essential elements للجرين plant divided اللي divided into 2 groups؟ في عندنا حاجة اسمها macronutrients وفي حاجة اسمها micronutrients. micronutrients والماكرونيوترينتس. ماكرو بتيجي بمعنى كلمة huge amount، النبات بيحتاجها in a large amount، considerable quantities، ممكن نسميها considerable quantities. النمبر بتاعهم او their number they are 7 elements. تمام؟ ال 7 elements دول مين؟ النيتروجين، بوتاسيوم، مغنيسيوم، iron، phosphorus، calcium، sulfur. طيب الامبورتنس بتاعتهم بيعملوا ايه؟ طبعا احنا عارفين ان النبات بيحتاجهم باللارج كوانتيتيز. طيب the nitrate اللي هو ال NO3، الفوسفيت والسلفيت salt work on conserving the carbohydrates into proteins. طيب يعني ايه converting الكربوهيدراتس into proteins؟ الحاجات دي اللي هي النيتريت والسلفيت، الفوسفيت والسلفيت بيساعدوا ان احنا نعمل transformation للكربوهيدرات للبروتين.
الفوسفورس بيخش في الفورميشن زي ما خدنا في الفيرست جريد في الفورميشن بتاع الادينوزين تراي فوسفات، وده طبعا احنا عارفين ان هو الكرنسي او compound currency of energy in any living organism، ال ATP adenosine triphosphate اللي هو بيكون من الفوسفورس. طيب بعد كده عندنا الايرون اللي هو important for building up of some coenzymes. طبعا اي enzyme او coenzyme require the existence of iron to accomplish the photosynthesis process. اخر حاجة عندنا اللي هي المغنيسيوم اللي هو required for synthesis of chlorophyll، واحنا عارفين طبعا الكلوروفيل ده موجود inside of the plastids اللي هو بيساعد في الابزوربشن of sunlight through two systems هنعرف بعدين. اخر حاجة عندنا بقى المايكرو نيوترينز. احنا كده خلصنا الماكرو، نتكلم عن المايكرو اللي هي بقى small أو not large amount of mineral salts بيحتاجها البلانت. The plant need these elements very small quantities that don't exceed a few milligrams per liter, so they are called trace elements أو حاجات النبات مش بيحتاجها بكمية كبيرة. النمبر بتاعهم they are 8. الماكرو كانوا 7، دول 8 which is manganese, zinc, boron, aluminum, chlorine, copper, molybdenum and iodine. The importance بتاعتهم some of these elements work as activators for enzymes. احنا عارفين ان احنا في الماكرو elements او الماكرو nutrients كان عندنا الايرون هو بي building up الكوانزيمز، لكن دول هنا بيأكتيفيتوا الانزيمز دول. طيب عندنا بعد كده اخر حاجه الميكانيزمز اوف mineral salts absorption. هنتكلم عن الديفيوجن selective permeability، احنا خدناهم قبل كده. الحاجه الجديده عندنا اللي هي الاكتيف ترانسبورت. الديفيوجن فينومينون احنا عارفين ان في positive ions و negative ions. البوزيتيف ions اللي احنا بنسميهم في الكيمستري كاتاينز، والنيجاتيف ions بنسميهم بالانجليزي anions. طبعا بيحصل لهم independently from each other from water itself. بيفورموا ال positive ions وال negative ions. والsolids دي بتموف by the diffusion from the soil اللي هي high concentration to inside of the cell to the wet cellulose wall which is a low concentrated medium through continuous free moving. Under certain conditions بيحصل cation exchange by take place في الcell membrane. يعني مثلا عندنا sodium ion be get out of the cell we get replaced by another ion اللي هو البوتاسيوم. طيب selective permeability احنا عارفينها طبعا ان احنا بنallow some of the particles to go in and some others to go out. بعد كده الاكتيف transport. يعني كلمة active transport يعني بتrequire energy to transport elements against the concentration gradient. يعني احنا عندنا high concentration of a specific substance بس احنا محتاجين منها تاني، فبنعمل حاجة بنستخدم بقى energy عشان ناخد نفس السبستانس دي ننقلها من low concentration into high concentration against concentration gradient. يعني احنا عندنا concentration عالي محتاجين فيه intake لنفس الحاجة تاني، بنستخدم الاكتيف ترانسبورت which is ان احنا محتاجين energy لان احنا against الكونسنتريشن. كده احنا خلصنا الابسوربشن of autotrophic plants عشان تتم عملية البرودكشن of glucose. المرة الجاية بقى هنتكلم عن lesson 2 chapter 1 اللي هو autotrophic nutrition. هنتكلم عن الفوتوسينثيسيس. يا رب تكونوا استفدتوا وان شاء الله بالتوفيق.